سلام البنات متميزات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. على بالي باللي ني غيبت عليكم، كنت هذه مده ما حطيتش فيديو على القناه، بصح يا البنات جبت لكم واحد les vidéos بزاف شابين وتفيدكم بزاف كيما فادوني انا نفيد خواتاتي. Bon، كاينه واحد ال fond de teint، هاد الفيديو خاص فقط لاصحاب البشرة تاعهم اللي دهنية واللي la peau تاعهم تتعرق. هاد الفيديو خاص ليكم فقط. واسم هي جبت لكم واحد ال fond de teint يا البنات هبال هبال هبال. لا كان فيك حب، لا كان فيك كلف، لا كان فيك كل حبوبه كحلة تتغطى وتتخبى. واسمنا هذه اللي هي هذه فيشي. دوك نوري لكم كامل القوام تاعها كيفاش. راني خليت السعر، شوفوا، 74,000. هذه anti-rides، ضد التجاعيد. بصح يا البنات كي نقول لكم باللي تغطي تغطي bien ومليح و la peau تاعك ما تبقاش كامل تتعرق ولا تتيدم، تبقى ناشفة. السما اللي la peau تاعها ناشفة ما ننصحهاش بها، بصح la peau تاعها دهنية ومزيته، راني اكدوا لي عليها تاع مزيته، هذه قنبلة لوجهك، وجهك يولي يضوي. والحاجة اللي عجبتني la couleur تاعها، ماشي هذوك اللي جايين بويض تحسي راسك راكي دايرة fond de teint. هذه لا، l'effet تاعها جاي تقريبا بنفس لون البشره. Bon، انا ندير لكم واحد شوية فقط هنا، هكذا نديرو شويه. شوفوا اني كثرت، انا قلت لكم ندير شوية وني كثرت. نجيب هذه راها déjà راها حاله ونمشيوها نمشيوها نمشيوها وتشوفوا كيفاش تغطي لكم مليح مليح، تغطي لكم كامل البشره. وننصح دائما، انا دائما ننصح قبل ما تعملوا fond de teint البنات عملوا مرطب، لازم لازم تعملوا مرطب. علاش؟ هذيك الترطيب اللي تعملوه يخلي وجهكم ي accepter هذيك ال fond de teint ويزيد يليسيها، ما تبانش مقشره. Ça y est، هذه البنات الى لها ديروا مرطب. شوفوا شوفوا يا البنات، شوفوا الفرق ما بين هذه وهذه. تجي تمد هذيك la peau الصفوريه اللي يديها محمر بالبرد. وهذه زعما العرايسات ننصحك تخرجي وحده، هي la marque فيشي. المهم fond de teint anti-rides بزاف يا البنات، وش حال شابه هذه. تعمليها وتعملي من بعد الماكياج يحسبوك راكي خارجه من عند الكوافيره، تولي بومبونه هكذا. شوفوا شحال شابه. انا الصراحة عجبتني، malgré انا ما نديرش دائما ال fond de teint، بصح زعما المناسبات واللي لا غالب موالفه ال fond de teint ننصحها دير هذه. وصراحة ما تستعملش التحسس البشرة ولا دير الحب ولا. انا وجهي حساس sensible، ولو كان نعمل كاش حاجة زعما غير نتحسس منها وجهي ينوض الحب في وجهي. بصح هذه الصراحة وجهي قاعد هو هو، ما دارتليش تحسس في البشره. وزيد ال prix تاعها raisonnable. كنا نشوفوا les fonds de teint 180، 100 اسيدي، 180 وشويه، 300 mille، 250، 180. هادي شوفوا شحال، غير 74,000، 74,000 تقلب لك وجهك، تردك ما تعرفيش راسك، surtout كي تعمليها في البشرة تاعك. شوفوا، راكم تشوفوا بعينيكم، شوفوا هنا وشوفوا هنا يا البنات. نصيحة ننصحكم بها، خدموا بها ودائما استعملوا l'éponge. انا هاد l'éponge مسكينه راها تحارب. دائما استعملوا l'éponge، ما تولفوش يديكم تطلصوا هكا بيديكم، parce que déjà البكتيريا يكون في اليدين وتزيدوا تطلصوا في الوجه، وهذيك هي الكارثه. وان شاء الله راني ماشي نجيب لكم واحد الفيديو تاينك زاوج، غير استناوه. الفيديو اللي مورا هذا غير استناوه، parce que vrai vrai للبنات اللي يتهلاو في شعرهم، اللي يحبوا شعرهم شباب ويتهلاو في شعرهم. استناو دوك نجيكم مور هذا الفيديو. اذا ما عليا نقول لكم الا سلام في فيديو اخر ان شاء الله.